ثم نحن في العالم العربي حائرون بين من يرجم الزاني حتى الموت وبين من تحتج على تنفيذ الجلد كما ينبغي، وتحتج على نهي الله أن ندلل الزاني ونلمس جلده بالجلدة فقط ونمثل عملية الجلد دون جدية. بيان للناس: نحن المسلمين نعترف أن منا من صنع كذبا منظومة تفسيرية ووضع على رسولنا الكريم أحاديث تؤدي لاستحلال الإنسان لأنه مختلف عقائديا وإهمال كرامته الإنسانية المبدئية وتحليل القتل باسم الدين سببت دمارا نفسيا لشبابنا وشيوخنا وأورثتنا قسوة قلب حجرية وشوهت سمعة ديننا وأعطت الفرصة لعدو الله ليصد عن دين الله بحجة تهمة الانتشار بالسيف، وأننا دخلنا مكرهين إقامة لواجب الجهاد وتهمة المسلمين بالبقاء في الإسلام خوفا لا اقتناعا بل رعبا من السيف، خوفا من حد الردة، وصار ذلك أكل عيش جيوش ضخمة من الجامعات والدراسات والمؤرخين والصحفيين والمبشرين المنصرين إلى آخره. وتبعها لعبة سياسية تعطي الفرصة لجيوش مسلحة تقتل وتحتل باسم الحرية. تتكون منظومة القتل باسم الدين من عناصر اعتبار الكفر والشرك سببا كافيا لقتل الشخص أو استحلال دمه وماله وعرضه، وأن يوجد مدخل في الإسلام يبيح قتل الإنسان أو يشهد الشهادتين، اعتبار الشخص كافرا وبالتالي حلال الحرمات وحلال قتله. لو أنكر ما يسميه علماء مذهب ما معلوما من الدين بالضرورة، اعتبار الزنا من المحصن وليس له تعريف ثابت سببا كافيا للقتل برجمه بالحجارة حتى الموت بموجب الاعتراف أو 4 شهود، استحلال قتل الشخص المولود مسلما أو الذي أسلم يوما ما لو تجرأ وأعلن عدم اقتناعه بدين الإسلام، وصل البعض لاعتبار من يرقي أو يبني مسجدا بجوار قبر أو يعلق تميمة مشركا حلال الدم، واعتبار الشخص الحاكم الذي لا يطبق تصورا للشريعة عند مذهب معين كافرا حلال الدم، واعتبار المواطن الذي يترك الصلاة كافرا وبالتالي تطبق عليه أحكام الكفر السابقة. انتظار مهدي معه نبي الله عيسى مقاتلين منصورين من الله في فترة معينة يقومان بوضع الجزية في التعامل مع الكفار المقاتلين لنا وتخييرهم بين الإسلام أو السيف. ولتبرير هذا الانتظار وضعت نظريات تتعلق بحياة عيسى بن مريم عليهما السلام في السماء الفضائية قريبا من الله الذي اعتبر من سكان الفضاء، وعودته نازلا بشكل فيه تهاويل ومبالغات ليقاتل بجانب المهدي المحارب. ذرائع تتذرع المنظومة بنظرية النسخ القرآني، بمعنى حكم يلغي حكما وبالأخذ بسطح بعض النصوص دون تدبر التأويل، وببعض التفاسير الخاطئة المغرضة لبعض الآيات والأحاديث، وببعض الأحاديث الموضوعة كذبا على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصلت المسألة إلى حد مأساوي كغول مفترس خيالي كاد يقضي على دين الإسلام، وشيوخنا لا يبالون. لم يسكت الله فما كان من الله يا وفاء يا سلطان إلا أن أوحى وتدخل بنفسه وفسر النصوص وأنكر منظومة القتل باسم الدين من جذورها، وبين أسرار الأمور المتعلقة وأمر بتبليغ هذا التفسير والإنكار والبيان.
لم يفعل الله ذلك عبثا، بل فعله لأن الأمر كان يستحق إرسال نبي يفسر، لكنه لا يضيف حرفا ولا ينقصه. أسقط في يد كل عدو للإسلام لما تم كشف كل شيء، وتهدد أكل عيش الجيوش الكاتبة والمقاتلة والمتآكلة على تلك المائدة النجسة، وهم الآن مسعورون يتمنون دوام منظومة القتل باسم الدين ليدوم أكل العيش وتدوم الحروب المبررة. لذلك تجاهلت الحلقة التي سجلت معها كل شيء عن الأحمدية حتى لا تفسد حبكة الخزعبلات الوفاء سلطانية.